اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم بغيت نوريكم كيفاش تحبسوا جلد الذات. شوفوا البنات، انا كون ما نصيبش حاجة فيها نتيجة انا اصلا ما نقولها لكمش. انا راني بغيتكم تستفادوا وتنتفعوا انتم تاني. اول حاجة بغيت نفهمكم كيفاش الترددات حنايا نتاثروا بها. شوفي، هذا مثال واحد. انتي عطيتيه 100، عطيتيه 100 المثال، يعني تصدقتي عليه. هو هذا الشخص غادي يفرح، هو كيفرح قلبه يرفرف كيما هكا، وطول النهار يظل فرحان. هذيك يعني الحالة النفسية اللي يكون فيها هو هذاك الفرح. الفرح هو طاقة ايجابية، الفرح هو طاقة ايجابية. اي انتيا تنتقل لك هذيك الطاقة، انتيا هي تبداي طول النهار انتيا حاسه روحك فرحانة ودايره حاسه روحك، يعني الشيء اللي يحسه هو ينتقل ليك بلا ما يقول لك اني فرحان. يعني هذا هو القانون تاع الكون اللي رانا فيه. ربي سبحانه خلقه داير كيما هكا، هو نظمه. انتيا لما شوفي، انتيا مثال، انتيا يعني جلد الذات كيفاش انتيا تريحي منه. لما انتيا يعني طوال النهار يعني تخمي يعني وتفكري انه راجلك مقصر معاكم، مقصر مع ولاده، طوال الوقت تلومي فيه. يا اما تلومي فيه وجه للوجه، انه انت ما راكش موفر لنا، انت ما راكش جايب لنا، انت ما راكش تخدم علينا، يعني انت تضغطي عليه. شوفي، قلت لك بلا ما تنتبهي، لانه انت تعلمتي انه هذا هو الصح، انه لازم تزيري عليه باش ينوض يخدم، لازم تزيري عليه باش يخدم لك، لازم تزيري عليه باش يشري ولاده. ايا وانت تقعدي تزيري عليه، انت كنتي تزيري عليه، هو يحس بالتقصير. هو كي يحس بالتقصير، شوفي انت درتي معاه فعل، هو كي يبدا يحس بالتقصير ويبدا يحس روحه انه ماش قايم بيكم، يبدا يلوم في روحه ويجلد في روحه، حتى ولو ما يهدرلكش، حتى ولو ما يبينلكش، فهمتي؟ ايا انتيا تعاود ترجع لك ديك الذبذبات تاعه، هذاك الشعور اللي حسه هو شعور بالتقصير. ايا انتيا تلقاي روحك طوال الوقت حاسه بالتقصير، حاسه بالتقصير مع ولادك، مانيش نقريهم مليح، مانيش نقعد معاهم، تحسي روحك ماكش تلعبي معاهم، تحسي روحك ماكش عطيتهم وقتك. مثال، تحسي دارك ماكش عطيتها وقتك، تحسي مواعينك ماكش عطيتهم وقتك، تحسي روحك راكي تظلي مدخله راسك في ال connexion والتليفون، تحسي روحك بلي راكي دايرة تقصير بزاف، تحسي روحك ما كي دايرة والو في هذه الدنيا، تحسي روحك راكي غي زايدة. هذا تانيب الضمير، تانيب الضمير وجلد الذات. تجيك بنتك تقول لك ماما انا صاحبتي شريت ساعة مثال بلوتوث، انا ثاني خاصني، يعني تحسي انه صح صاحبتها لابسه خير منها، وتدخلي في هذاك الجلد الذات، لو كان انايا لو كان، وتبداي تأنبي في يأنب فيك ضميرك. شوفي، من اليوم اي شخص راكي متهمته بالتقصير حبسي. اي شخص، بديها، شوفي، بديها من راجلك، والله حبسي تضغطي عليه، حبسي تضغطي على ولدك، ما خاصة اللي ما كانش يكتب واجباته وما ما كانش، حبسي انك تضغطي مثال على خوك، حبسي انك تجلدي الدولة، حبسي انك تجلدي المعلم ماشي قاري مليح، تجلدي الدولة ماشي موفرت لك الظروف، تجلدي الاساتذة، تجلدي المعلمين، حتى ولو ما كنتيش معاهم، لانه حنايا رانا في الكون، وهذا الكون مبني على الترددات. يعني هو يعني الترددات تاعك تروح لهم وتاثر عليهم هما ثاني، كي يدخلوا في تأنيب الضمير انهم هما ما مش، يعني الترددات تاعك كي تلحقهم، والله العظيم الترددات تاعك كي تلحقهم ويحسوا بتأنيب الضمير انهم مش راهم مقصرين مع التلاميذ، هذاك انت تدي منه صي. انت حبسي، لانه يعني من كثرة التكرار عقلك يوالف، وربي سبحانه من جلد الذات يحبسك، يعلمك انه راه الجلد راه مضر. حبسي تجلدي الاخرين. شوفوا، انا هذه النقطة ما كنتش فاهمتها، انا كنت حاسبه صاي انا تحملت مسؤولية حياتي، بديت صاي بديت نخدم على روحي، نفهم اش راني نحس، بديت حبست جلد الدوله، كنت يعني كيما نتوما، حبس اني نجلد الدوله، حبس اني نجلد الظروف، حبس اني نجلد الناس، حبس اني نتهم الناس، حبست وحبست وحبس اني نتهم الناس بالتقصير، هي هذيك مراهي مقصرة مع ولدها، هذيك ما شايفه ولدها، انا كل هذا حبسته. بصح قعد فيا جلد الذات وتأنيب الضمير على أتفه الأسباب. كان ما نغسلش ماعين يجيني تأنيب الضمير وقلبي يتزير. شبديت نسيت بلي انا في داري ما زلت نأنب اللي معايا، وربي سبحانه قال لك وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. زوجك هو يعرفك انت ايش راه داخل فيك، تعاملك مع زوجك يعرفك ايش راه داخل فيك، ايش راه داخل فيك. ايا انا كي حبس انه نجلد ولادي، كي حبس هذا الامر وبديت نحسن العون، انه لا الله يحسن العون، كل واحد وطاقته، كل واحد وتفكيره، كل واحد ومخه، وكل واحد وعقليته. يعني انا ما نقدرش نغير الناس. كي فهمته وبديت نحسن العون، والله العظيم انه الجلد راه مضر ومؤذي. ايا حبست، موليتش نجلد، موليتش نتهمهم انهم هما مقصرين. كي حبست هذاك تاع انه انهم هما مقصرين، وكي حبستها انا جلد الذات راح لي، يعني راح لي وشحال من عام وانا نخدم عليه، يعني اكثر من سنة وانا نخدم على جلد الذات وتأنيب الضمير. تخيلوا نتوما، تعرفوا جلد الذات شي يدير؟ جلد الذات وكأنه واحد راه يجبد لك في دمك، يعني يجبد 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 وما يرحمكش. هذا هو جلد الذات، واحد يمص لك في دمك وما يكملش وما يكملش، تعيد تقول حبس ما ظلش تجبد لي في دمي، وهو ما يكملش حتى تفهمي رسالته انه هذا الجلد راه جاي يقول لك يا فلانه حبسي تتهمي الاخرين بالتقصير، يا فلانه حبسي تتهمي خوك انه مقصر، يا فلانه حبسي تتهمي مثال الوزير بالتقصير، يا فلان. ايا صاي تحسي روحك غاية، تحسي روحك مليحة، تحسي حاجة انفرجت عليك، وتقولي كل واحد الله يسهل عليك، كل واحد ومخه، كل واحد وعقله، كل واحد وقلبه. هي تحسي هكا وكأنه قلبك انشرح، وكأنه قلبك انفتح للدنيا هاك، وانتي ما كي دايرة والو، انتي تخلي راكي قاعدة مازال ما درتي حتى حاجة، تحسي قلبك انشرح كأنه فكيتي قيود الناس وتفكت قيود، تفك قيودك، كلي حررتي الناس منك وانتيا تحررتي، يعني تحررت القيود تاعك. صاي تلقاي بنتك صاي ما تولي تحسن عونك، تلقاي ولدك يحسن عونك، تلقاي الناس تحسن عونك. صاي ما كاش اللي يجي يجلدك ويقول لك انت علاه ما درتيش هاك، وانت صاي تحسي روحك غاية، تحسي روحك فرحان، تحسي روحك هكا، تحسي روحك مرتاحة. واهم حاجة تحسي طاقتك مرتفعة، تحسي روحك عندك ثقة في نفسك انه انا ماني مسيطرة حتى على حد، وحتى حد ما مسيطر عليا. كل اللي كانوا معاك يحاولوا انهم يسيطروا عليك يروحوا يختفوا. صاي انا حبست انه نقول لما هي السبب، حبست انه نقول لخوتي هما السبب، حبست انه نقول نتهم ابويا انه هو السبب. صاي حبست انه نقول انتم السبب. اي صاي يجيني ذاك الارتياح، يعني نبدا نقول لا كل واحد وعقله، كل واحد وتفكيره، كل واحد وراه لاهي في روحه، فهمتوا؟ كل واحد يدبر راسه. لذلك شوف، حبسي انك تجلدي الناس، حبسي انك تتهمي الناس، حتى ولو في عقلك، حتى ولو في مخك. عارفه كيفاش تتعاملي صاي، ما خاصة الناس اللي تحمليها مسؤولية حي معاك صاي، ما خاصة راجلك، حبسي صاي. لذلك نتمنى لو افدتك ولو كلمة، يعني جربيها هذه في هذا شهر ولا شهرين، جربيها وشوفي، يعني غير في هذا الاسبوع هذا، غير هذا الاسبوع جربيها وشوفي. نتمنى لو افدتك ولو بكلمه. اذا عجبك الفيديو ديري لي اشتراك في القناة، شجعيني، ومع السلامة فيديو اخر.